ما عندنا ما نديرو بها الخوت. طلقناها الخوت مشى. السلام عليكم الخوت، كي دايرين؟ هانيين بخير، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير الخوت. جينا في واحد التجربة، جينا لهاد البلاصة الخوت فيها الطيور اللهم بارك، كاين الحمام البري، كاين كريكر، كاين الطيور بزاف في هاد البلاصة. انا نوريكم المكان كي داير. لقيتوني الخوت، يلاه نصبت الشبك، يلاه نقيت. ها هما شحال هما بداو تيجيو، هما بداو تيجيو، هما بداو تيجيو، هما بداو تيجيو. هما الاخوان تحطوا في هاد الشجر هذا. ها هما طلعوا الفوق الخوت، هما يرجعوا. هاد البلاصة كلها حمام بري الاخوان. هي بصراحة الاخوان من جيت لقيتهم فوق هاد الشجرة، ها هي هادي رانا مزومي عليها بلاتي نردها. لقيتهم هنا، دابا جيت نقيت ليهم في الارضية تمايا، غندير لهم الماء وندير لهم الخبز على الله، حيت هما تيجيو لهاد الزريعه الخوت ديال هاد الشوك هذا. واحد الشوك هو هنا بلاتي نشوف، ها هو يبان لكم اخوت، انا نزوم عليه. ها هو الخوت تيجيو لهاد الزريعه ديال هاد الشوك. كاين هاديك البلاصة ما يمكنش ليا نحط فيها الشبكة، لا حطيت الشبكة تما الاخوان غتخبل ليا. كان عليا نجيب الكوله الخوت، اللصق الكوله نضربوها الحمام اللهم بارك. اخوان جينا للعمق ديال الطبيعة. شوف شوف شحال ديال الحمام بري، شوف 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 حمام بري الاخوان بزاف، ما يمكنش الخوت، بزاف ديال الحمام. جينا لهاد البلاصة هادي بقيت عاقل عليها الخوت وجيت ليها، فيها الحمام بزاف، حمام كريكر، راهو هذا حمام بلدي يا اخوان. الشجر كاين في الشجر واش يهبط لهاد الشوك هذا. دابا خصني نشوف شي طريقه الاخوان باش غادي نصبوا الشبكة ديالنا في شي بلاصة اللي هو تيهبط ليها. الاخوان الشبكة ريقلتها، الحمام حدايا تيقرقر الخوت، الحمام حدايا هو حدايا، شي وحدين طاروا ورجعوا. المهم بقيت عشان نقاد في الشبكة نسيتهم الاخوان. انا قاديت الشبكة، طلقت الخيط ديالي، دابا غنحلها الخوت، غنحلو الشبكة، غنديرو واحد شوية ديال الخبز، غنديرو واحد شوية ديال الخبز الاخوان، ونديرو شوية الماء هنايا. الماء اللي ما فكرتش فيه في الاول، غندير واحد الميكا ونشوف لك كبيت فيها شوية الماء، حيت هما بانوا لي الاخوان تيحطوه هنا، ما ربنا حتى يحطوه تينزلوه تيرعاو في الارض الخوت على مولانا. راه وحدين اخرين فين حاطين ليه. دابا خصني نحيد من هنا الاخوان، غنحلو الشبكة الخوت، نصور لكم كيفاش نحل الشبكة. اخوان ما نصبناش جوج فردات، نصبناها فرده وحده وصغرناها. علاش؟ ما لقيناش فين نحطوها الخوت، شطبنا هاد البلاصة شماره الخوت العذاب، شطبنا هاد البلاصة عاد باش حطينا هاد الشبكة. تنجرو واحد شوي عاد باش نقلبو الشبكة. نصبناها هادي، ها هي صغرناها الخوت، ها هي صغرناها، هذا كامل ولا كاش. هاد البلاصة شوية معذبة الاخوان، ماشي مشكل. الاخوان الشبيكه منصوبه، ها هي المويه، درنا واحد شوية الماء، فرجتنا الخبز هنايا الاخوان، ها هي. راه حنا فين مريحين الاخوان، ها فين مريحين، ها الموطور اخوت. دابا نمشي نريح، نصايبو البراد ديالنا الخوت ونتسناو شي حاصله على مولانا. الاخوان نصبنا الشبيكه ديالنا، راه نصبناها لهيه، ها العافية الاخوان. غنطيبو شي براد، البراد ها هو نجبدوه نغسلوه، غنطيبوه هنايا الجماعة ديالنا. شو الموطور اخوت شنو درنا ليه باش واحد شوية، حيت دابا سخن الحال واحد شوية، منين العشية بدا يجي الحمام ما يضربش علينا الخوت. ها حنايا كي دايرين الموطور، ما بغيناش نزيدو نديرو ليه الشجر، ديري ليه الشجر الخوت، مدرقينو بالشجر. وراه البلايص اللي حاطين، حيت هو تيجي الخوت تيجي يحط الحمام الخوت، تيجي يحط في الشجر هذا كريكار والحمام بري. انا ناصب ليهم على التحت ديالو لا مولانا الخوت. ملي كنت ناصب راه هما راه تحولوا شي وحدين، راه هما حاطين في هذوك الشجرات. العوافيه ديالنا نصبناها شبيكه وحده الخوت، نصبناها عفرده الخوت، عفرده الثانية ها هي. بقاو معنا باش نطيبوا البريريت ديالنا. اخوان حنا راه جينا دابا الفوق المحميه، المحميه فوقها من الفوق، ها الحمام تيجي الخوت، ها بدا، ها هو الحمام بدا تيجي. جينا فوق المحميه الخوت، دابا راه الشبكة منصوبه الاخوان، ها البريريت رديناه، ها انا درت على النص ديالو الخوت، ها باش نقادو الراس حتى جاب الله شي حاجة وندير شي عافية هنا كبيرة ونديرو الشوايه ان شاء الله. لا جاب الله الاخوان الحمام بري على مولانا. هاد الكيكه ديالنا مسائل شو اللهم بارك. العمق ديال الطبيعة الاخوان. الموطور درنا ليه الشجر، احنا ناصبين تحت هاد الشجرة الاخوان، هاد الكارمه دايرين تما الماء ودايرين يلا على مولانا الاخوان. العمق ديال الطبيعة الاخوان. شي موطور دايز من هنا، شو اللهم بارك. راه غابه انا مريح فيها الخوت، غابه ديال المحميه هادي، راه حدا المحميه الخوت. الله يصاوب وصافي. دوك سميتو تيدور في هاد البلايص، القرد الخوت تيدور في هاد البلايص، القرد ديال الغابة، غابه والمياه. وعلى مولانا وصافي. دايرين في يد الله الخوت، راه حنا قرب دابا ديال المحميه، حنا حدا المحميه، حدا المحميه راه صعيبة شوية الاخوان. وعلى مولانا صعيبة الدكيكه ديالنا اخوان. واحد الطائر دخل، واحد الطائر دخل الخوت، غنجرو عليه الشبكة. هانتوما راه الشبكة ما تتبانش ليا، الا كان الوسط راه غيتشد، الا كان في الجناب الخوت راه ما غيتشدش. غنهزو القنب راه ما تيبان ليا والو الخوت، الشبكة ديال الوسط مدركه، بان ليا هبط جيت الشبكة. ها هو تشد الخوت، ها هو تشد راحتك. هذا الخوت راه جا قبيلة كلا، كان تياكل هنايا، وكانوا كريكر كانت هنايا. ها هو الاخوان شديناه خوت، راه صغارنا الشبكة بزاف باش حطيناها قبيلة هنايا. راه فين تيحط الحمامة الخوت بري قبيلة، راه هبطوا جوج الخوت، راه هبطوا عندي في هاد الشجرة، كانوا شوية غيجيو هنا ساعة هبط عليهم بو اميره من الفوق. دابا الخوت نمشيو نطلعو للبلاصه ديالنا. ها الحصيرة ديالنا الاخوان، ولكن للاسف هذا عاود بغينا نوريه لكم الخوت، راه ما غناكلوهش، هو تيتكال الخوت، راه تياكلوه الدراري، انا ما غناكلوش الخوت، ما عزيزش عليا هذا، عمرك كليتو. ها هو شو كي داير الاخوان، شو عيني كي داير. هيا غنطلقوها الخوت، غنطلقوها. مشى. طلقناها الخوت، ما عندنا ما نديرو. نتسناو الخوت تجي شي كريكر ولا شي حمام بلدي. ما هذاك باش ترقرق الخوت ما عنديش معاه، عيان شي شوية الخوت. كريكر اللي زوينة في اللحم. طلقناها الخوت، ما لقيناش كنديرو نصورو، قبلوا عنا على التصوير خوت. هاد الشوكة هذا الخوت كامل حمام. درت واحد الغلط اللي ما نصبتش هنا الخوت. انا ندوز من تم ندور الحمام. عرفتي شحال ديال الحمام؟ بزاف الخوت، بزاف. انا ندور ليهم من الليل. شو الا بغاو نمشيو لعند ديك الشجرة اللي عندي، تبقاو يحطوا في الشجر تيهبطوا لهاد الشوك هذا اللي تحت الارض. الا بغيتي تنصب صعيبة شوية، تمرش مع العواد، الشبكة تتخبى اخوت. علاه مشيت لديك البلاصة نقية؟ كاين على مولانا دابا نمشيو واحد الجنب. ها هما الخوت، ها هما غادي لعندي. مشاو الخوت، فاتو الشجرة ديالي. ها هما واحد اخرين هما. هاد الغابة كلها حمام الخوت. واو اخوان، واحد الفرق ديال الحمام، حمام بلدي وكريكر تجمعوا هنا، وانا نمشي ندور مع الخوت. هما في الشجرة الخوت، انا ندور من هنا، ما ربنا نمشي وتحط في الشجرة ديالي. تيدور هنا الحمام بزاف دابا، حيت سخن الحال الخوت، علاه باقي ما تيهبطش يرعى، تيبقى فوق الشجر. واحد شوية يبرد الحال. ها هو، ها الفرق ديال الكريكر طار، وراه الفرق ديال الحمام من اللي شوف. ها هما تيطيروا الخوت، ها هما يمشيو لعندنا. ها هما شي وحدين راه تحطوا في الشجرة اللي ها هما الخوت. راه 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 مشاو لهيه. ها وحده هي اللي حطات عندنا، ها الاخرين تا هما غاديين. راه نسيت الكاري، الكاري الخوت مع الزربه ما جبتوش. هاد البلاصة ديال الكاري الخوت، والله الا ديال الكاري الخوت. دابا الحمام، هاد الحمام وكريكر راه غاديين جايين في هاد البلاصة، موجودين الخوت. اعماق، حنا في الاعماق دابا ديال الطبيعة. علاش الخوت تيجيو كاع الطيور الخوت تيجيو لهاد الزريعه ديال هاد الشوك؟ انا نوريها لكم. العذاب الخوت، كاين هنا الشوك بزاف، تيجيو لهاد الزريعه الخوت. تيجيو لهاد الزريعه الاخوان. هاهي هاد الزريعه الكحله ديال هاد الشوك، تكون في هاد الشوك الخوت. علاش تيجيو هنا بزاف كاع هاد الشوك ديال الزريعه؟ وقبيله الخوت راه كانوا حاطين عندنا لهيه، تا بداو تيهبطوا جهة الشبكة. واي هذيك اللقطة ما صورتش لكم، هذيك اللقطة هو هبط بوعميره. يلا هبطوا جوج، كانوا شي خمسة فوق الشجرة، يلا هبطوا جوج، هبطوا لواحد الشجرة حدايا راه هي صغيرة لتحت، ويهبط عليهم واحد بوعميره. وانا فين مريح، راه الموطور الخوت وعاد الادغال هنا. دابا انا هنا مفوهه، ولكن هذه غابه مزموجه الخوت، غنضربوا شي دوره فيها دابا. حطاش عندنا حمامه وحده الخوت، راهي في الشجرة، حاطه في الشجرة الفوق، نخليهم جاي يتجمعوا في خاطرهم. دابا ديك الوحدة تبدا تعيط، فيما يكونوا دايزين تعيط تيهبطوا واحد اخرين، خليهم تيتجمعوا الا بغاو يهبطوا. قبيلة تا بداو تيهبطوا، بوعميره خسر ليا الديكور، بغا يشدهم هبط زقلهم. نحيد ال zoom الخوت، نسيتو. هاد البلاصة ما تيوصلهاش بنادم الخوت. دابا هنا لداخل الخوت لا تعمقنا نلقاو العشوشه، غنلقاو بزاف ديال الحوايج في هادي راه كاملة طلعه، هادي غتسخفني بحال الجبل الخوت. وانا جيت بوحدي ما كاينش اللي قابل لي الموطور. الشبكة تقدر تهبط شي حاجة وما نشوفهاش. الموطور كذلك هنايا، كلشي هنايا. بغيت نتعمق انا ولكن من الاحسن نرجع. اخوان كنت مريح على خاطري ونسيت الشبكة، حتى تيبان لي شي حاجة هبطت. تنشرب واحد، تنطيب في واحد البراد الثاني الخوت، بانت لي شي حاجة هبطت، سحب لي شي كريكر، فرحت. وما تتبانش لي الشبكة الخوت مع هاد الرتم وهاد الشيء هذا، تتبانش ليا ملي انا رافي مريح الخوت. ملي جيت لقيت هذا بحال اللي طلقنا قبيلة الخوت. والله الا الزهر عندي في هاد الكحل هادو، طلقنا قبيلة واحد الخوت، دابا عاوتاني جا الثاني، هو عاوتاني شدينا. اش بان لكم الخوت؟ ها اش بان لكم ندوزو فيه شوية؟ والله ما عرفت، بان ليا بحال شنو نديرو الخوت. نطلقوه صافي، نطلقوه صافي، حيت انا منين جيت قررت الخوت الطائر ما ناكلوش، واخا نبقى بلا ماكله هنا. وعندنا الخوت، والعضه ديالو واعرة يا الخوت. واو واو واو. هذا هو اللي موجود بزاف، هذوك حتى الحمام موجود الخوت. ها هو كتبوا لنا هادو غنطلقوهم، ما عندنا ما نديرو بها الخوت. طلقناها الخوت مشى. اخوان واحد السلحفاة برية صغيرة مسكينه، سبحان الله الطبيعة هي هذه الاخوان. خليوها تمشي، يلا سير سير بسلامة عليك. اخوان غنجمعو الشبكة ديالنا، غنجمعو الشبكة غنمشيو، ما جاب الله والو الخوت. جاب الله دوك جوج طيور ما بغيناش ناكلوهم، طلقناهم، طلقنا لهم السراح ديالهم الاخوان. اخوان حتى هنا غيكون ساهل الفيديو ديالنا. الشبكة جمعناها الخوت، داز واحد النهار زوين اللهم بارك. كاينين الطيور كاينين، ولكن هادشي تيبغي استمرارية الخوت، ماشي في نهار واحد تصيد، ضروري تجي تشوف تتعلم الاخطاء اللي درتيهم الخوت. بحال دابا حنايا جينا في الصباح زربنا بالزربه، جينا نصبنا في واحد البلاصة لهيه وصبرنا ونقينا جهة الشوك ليه موجودين الطيور الحمام كريكر الخوت تيهبطوا. المهم حتى هنا غيكون ساهل الفيديو ديالنا، تهلاو حتى ال vlog الجاي الخوت. يلا peace لكم. الاخوان احنا خرجنا، كنا في الغابة مغلين لداخل، احنا خرجنا الخوت، احنا راه فوق المحميه، محمية سيدي بوغابه. الشانطي اللي تيدي، الشانطي اللي تيدي المهدية وتيدي تيهبط من هنا، تيهبط الرومبا ديال سيد طيبي installation حتى لهنا. نقول لكم تهلا والخوت حتى المغامرة الجاية.